المركب خطير. Bro, what do you do for a living? هاوي سيارات، بدي فرجيك هلا اكبر collection بالوطن العربي. ما شايف بيطلع مني. عم جد عم تحكي؟ ايه، يطلع معي يا نقي سيارة من ورا. لا، بطلع معك. يلا. اكبر collector بالعالم العربي. ما كنت متوقع لاقي هيك شيء بحياتي صراحة. Aston Martin kits car، Suburban، Bel Air، Ferrari Testarossa. هيدي السيارة 1 of 1 بالعالم لانه كتابتها بالعربي من جوا، الف يا 400. Lincoln، Pontiac 40، Cadillac، يلا على ال pickup، GMC 55، Chevy، كل نمرهم اثنين، Ford F1، Buick 63، Impala SS، Chevrolet C30، Suburban، Rolls Royce Corniche. Guys، Rolls Royce هيدي 270 سيارة تقريباً، بالعالم. إيه. تقريبا. هيدي وحدة Rolls Royce 65، Rolls Royce كمان 59، Prowler، Martin، Jaguar، Ford Hot Rod. هيدي 1 of 1، ما في غيرها بالعالم. السيارة 31 من اصل 500 سيارة بالعالم. Arrow، Cadillac Radical، ال G Class موجود بيناتهم. ال used، بيستعملوها كثير. Range Rover لجلالة الملك خالد، بس في كم مميز لازم تخبرنا عنه. هيدي السيارة أعرض من السيارة العادية. وهيدي 1 of 1. هيدي 1 of صنعت 1. وحدة بالعالم. إذا بتشوفها عالية. وصنعت لجلالة الملك خالد شخصيا. لامبورجيني، اوائل G Class تصنع ال 40، بيمشي على الغاز. Bentley GT، Mustang. Guys، هيدا الازاز فرنسي حقه 450,000. شوبر. Guys، قد منا كبيرة، بدي اياكم تروحوا على ال YouTube channel تاعيتي وتشوفوا باقي السيارات.